بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتواجد الآن في مخيم فلسطين اليوم الأربعاء الموافق 24 إبريل 2024 لتوزيع حليب الأطفال والحفاضات على الأطفال النازحين في هذا المخيم. هذا المشروع بدعم كريم وسخي من مؤسسة يتيم لار وقفي، تبارك الله فيهم وجزاهم الله خير الجزاء على دعمهم ومساندتهم لأطفال غزة النازح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتواصل معكم من جديد ومع مؤسسة يتيم لار وقفي. نتواجد الآن في مخيم أهل الخير لتوزيع حليب الأطفال والحفاضات على الأطفال النازحين في هذا المخيم. هذا المخيم يحوي أكثر من 100 طفل، جميعهم نزحوا من مناطق متفرقة من قطاع غزة، فقدوا آباءهم جراء العدوان الصهيوني على قطاع غزة. فاليوم وبتبرع كريم من مؤسسة يتيم لار وقفي نقوم بتوزيع الحليب وحفاضات الأطفال على هؤلاء الأطفال، فبارك الله في مؤسسة يتيم لار وقفي وجزاهم الله عنا خير الجزاء. هذا مقدم من مؤسسة يتيم لار وقفي. رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة الله العالمين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. أما بعد، في هذه الأيام المباركات وفي أرض غزة العزة أتوا إلينا أحبة، أتوا إلينا أناس جزاهم الله عنا كل خير، أتوا إلى هذا المخيم. نشكر جمعية يتيم لار على ما قدموه إلينا من دعم. نسأل الله عز وجل أن يبارك بكم، نسأل الله عز وجل أن يجزيكم خير العطاء. أتوا إلى هذا المخيم للنازحين. هؤلاء النازحون أتوا من شمال قطاع غزة إلى جنوبها بسبب قساوة وويلات الحروب. أتوا إلينا وقدموا المستلزمات الخاصة للأطفال. من هذه المستلزمات قدموا الحليب ومما يحتاجونه من حفاضات ومن أمور يعني خاصة بهم. نسأل الله عز وجل أن يجزيهم خير الجزاء، وهي أماناتكم وصلت إلينا. نسأل الله عز وجل أن يبارك بكم وأن يفتح عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله عز وجل: وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. من وسط آلام ومعاناة النازحين المكلومين وبتبرع كريم وسخي من مؤسسة يتيم لار وقفي نقوم اليوم الأربعاء الموافق 24 إبريل 2024 بتجهيز حليب الأطفال والحفاضات لتوزيعها على الأطفال
الأيتام داخل مستشفيات الولادة وفي مخيمات النزوح. هؤلاء الأطفال الذين فقدوا آباءهم خلال هذه الحرب المسعورة على الشعب الفلسطيني. فاليوم مؤسسة يتيم لار وقفي أبت إلا أن تساهم في دعم وإسناد هؤلاء الأطفال عن طريق توفير حليب الأطفال والحفاضات لهم، وذلك لأن أهاليهم لا يستطيعون توفير هذه الأشياء بسبب غلاء أسعارها وبسبب عدم توفر أي مصدر دخل لهؤلاء الأهالي منذ بداية العدوان الصهيوني على قطاع غزة. فمن هنا من غزة العزة نتوجه بخالص الامتنان والتقدير إلى كل الخيرين في مؤسسة يتيم لار وقفي الذين جادت أيديهم الكريمة بالخير وأنفسهم العظيمة بالبذل والعطاء دعما وإسنادا لهؤلاء الأطفال الذين قتل الاحتلال الصهيوني ما يزيد عن 13,000 طفل منهم خلال هذه الحرب، وأيضا هناك أكثر من 14,000 طفل فقدوا جراء هذا العدوان. فبارك الله في مؤسسة يتيم لار وقفي وجزاها الله خير الجزاء، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.